السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله نشارك معكم موديل اخر ديال رادة الالوان على طول بياسة. غادي ندير فيها 10 الغريزات. نبداو على بركة الله. ها هو اللون ديال الثوب. غادي ندير بناء الغرز هنايا. غادي نبقى مخدمة فيهم حتى غادي نكمل 10 الغرز حتى الاخر. هنا من بعد ما كملت 10 الغرز ها هما هي حسبتهم. غادي نشد في الجهة الاخرى ديال الثوب، نقابلها مزيان ونفيكسيها بهذه الطريقة. نعاود نزيد العوينة ونعاود نشد في الثوب ونجي هابطة خادمة. هنا من بعد ما خدمتهم ها هما غادي نشد هنا في الثوب وغادي نطلع نخدم. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، ثمانية. غادي نخلي تما جوج. غنرجع في هادو، نرجع ونعاود نخدم ونعاود نهبط حتى يولو عندي هنا في الجهة جوج غريزات ونعاود نخدم 6. نمشي ونجي نخلي جوج غريزات ونخدم 4 ونخدم جوج. بحال هكا غتجيني فهاد الدريجات. فغادي نخدمهم هنا ونرجع معاكم. ها هما هنا خدمتهم. ها هما خدمت 8 جوج غريزات هنا جوج مرات، عاود 6 هما جوج مرات، عاود 4 عاود جوج. صافي. هنا حيدت الخيط. ناخذ لون اخر غادي تشدو هنايا في هاد اول غريزه اللي كان عندي بالجنب، ونجي معمر هاد جوج يبقاو لي هنا. ها واحد، ها جوج، نشد في الثوب غادي نجي نعمرهم بنفس الطريقه. وانا كنزيد في هذوك الغرز اللي حيت، يعني غنخدم هاد الجوج ها هما هي. نعاود نشد، بقى عندي واحد العوينه هنايا هاديه، نعاود نخدمهم. واحد، جوج، نشد في الثوب نعاود نجي خدمهم حيت عندي جوج عوينات، يعني خدمتهم جوج مرات. واحد، جوج، غادي نزيد العوينه اللي كاينه هنا. ها هي راه عندي جوج عوينات. ها وحده، ها جوج، غادي نشد في هاد العوينه الاولى اللي كاينه هنا. دابا شحال ولاو عندي؟ 4. ها هما نخدمهم، نعاود نشد في هاد العوينه ونعاود نخدمهم. من بعد نزيد هاد الجوج هادي وهادي ونشد هنا تا هما نخدم ولو 6 ونعاود 8 حتى نكمل. ها هما نفس الطريقه اللي خدمت بها دوك الجوج الاولين. هنا بقاو لي هاد الاخرين بعد ما خدمت هادوك راهم 8. ها هي 9، ها عندي 10 حتى هما. غادي نشد في الثوب وغادي نطلع ونهبط ونطلع ونهبط، يعني نوي عندي جوج غريزات هنا في الجنب. هما من بعد ما كملتهم هما كنعاود نشد هنايا في الثوب، غادي نخدم 1
3. هاد 3 غادي نرجع فيهم 1 2 3. شد في الثوب، غادي نبقى خدامهم طالعه نازله طالعه نازله حتى نكمل 5 العوينات بحال هادي، نعاودها 5 المرات. ما خدمتهم 3 العوينات، هنا خدمتهم 1 2 3 4 5 المرات خدمتهم. غادي ناخد لون اخر، غادي نشد هنا في هاد اول غرزه هنايا، وغادي نخدم 1 2 3 4 5 6 7. يعني كنت خدمت 3 ودابا 7 هي 10. دائما نبقى مره نحسب الغرز باش ما تزاد ليا حتى غرزه. غادي نرجع فيهم كاملين، نشد هنا ونعاود نمشي ونعاود نرجع. ها هما، يعني خدمتهم هنا 2 غريزات في الثوب. من بعد غنشد في هاد الغريزه، شحال بقاو عندي 3، غنشد في هاد الغريزه هادي وغادي نعمر 1 2 غنرجع فيهم. ها هنايا وغادي نخدم هنا، نشد عاوتاني هنايا هما خدمت 2 مرات. بقات لي وحده ها هي، نخدموها 1 2 نجي راجعه. صافي غادي نوقف هنا. هاد الخطر نقدر نخدم بهم الا كانوا مازال خدامين ليا. هنا غادي ندير لون، نعاود ندير خيط اخر من نفس اللون الثاني. شد هنا وغادي نخدم 1 2. صافي غنرجع في هاد 2 1 2. نخدمهم نوصلهم حتى لهنا، يعني 3 المرات نمشي ونجي نمشي ونجي. ها هي من بعد ما كملتها نرجع لهاد القنت هادي بهاد اللون الثاني، غنشد في الثوب ونجي خادمه 1 2. شد معايا الخيط فيني هنايا، هاد 3 4. شد معايا الخيط تا هو 5 6 7. 7 العوينات هنايا. غادي نرجع فيهم 1 2. وغادي نفيني معايا الخطر اللي غادي نهبطهم لتحت، سنعاود نخدم بهم الا كان ممكن. ما كانش ممكن راني غنفينيهم لتحت الخدمه. غادي نعاود نرجع فيهم كاملين هاد العوينات. هما 7 نمشيو ونعاود نرجع.
هنا من بعد ما خدمتهم مشيت ورجعت، غادي ناخد هاد الخيط هذا ديال اللون الثالث، هاد الخيط نعاود نخدم به ماشي مشكل، غنفيكسيه هنايا. وغادي نخدم هادي، شحال عندك لنا باقي هنا؟ باقيين 3، هذا 2 هاد 3. غنشد في الثوب ونجي طالعه خادمه حتى هادي، خادمه حتى الراس هنايا. هما من بعد ما خدمتهم كلهم حتى الراس، شفتوا حتى دابا اش غندير؟ غنكمل نهبط هاد اللون، نهبط نوصل لتحت، نعاود نطلع نعاود ننزل، يعني غنخدم فيه 2 مرات. ها هو انا خدمته 2 مرات. شفتوا عندي هنا جوزات في الثوب هما، فعلا شفتوا لاحظتوا غنعاود نخدم هذا الشكل هنا، يعني غنخدم 8 2 مرات، 6 4 2. ها هما، فهنا هما لاحظوا هاد الدرجات اللي كاينين هنا هما اللي كاينين هنا. فهنا يمكن لكم تستخدموا 2 الوان 2 الوان 2 الوان، العدد اللي بغيتو الالوان. هنا كل 2 الوان كيجيو مشبكين مع بعضياتهم، ودرجات من هنا درجات من تحت من هنا. فهاد 2 الوان تعاودوهم، بغيتو تبقاو تعاودوهم راه غتبقاو تعاودوهم، بغيتو ديروا لون اخرين غتبقاو كل مره ديروا 2 الوان اخرين بنفس الطريقه، كل 2 مع بعضياتهم، كل 2 مع بعضياتهم. فانا هنايا غندير 4 الالوان، يعني خاصني اللون الرابع من غير اللون الاول ديال الثوب، وهاد 2 لوينات اللي مشبكين من بعضياتهم هادو، شفتوا. فهنا غادي نخدم عاوتاني نفس الموديل، نبقى نعاود فيه ياك كيما قلت لكم سابقا. ها الدرجات هادو ها هما، غادي نخدم هنا 2 4 6 8 هنا 10، من بعد غنخدم هاد العوينات هنايا 5 المرات. هنا ها هما هي كملتهم 10 الغريزات. من بعد دابا ها هما هادو اللي هما هادو، دابا هنا غادي نخدم 3 الغريزات 5 المرات. ها هما هي كملتهم. دابا اش غادي ندير؟ المرحله الثانيه، هاد المرحله الثالثه غنخدم هاد 7 الغريزات 2 مرات. من بعد هادو ها هما خدمتهم باللون اول لون. بعد ما كملت دابا بقى لي هنا ها هما هادي باش ندورها نخدم هاد البارتيه، يعني نشد هنا وغنخدم 3 العوينات اللي كاينين هنا، ومن بعد نجي للمرحله الاخرى. فالا تبعتوا لي الفيديو راه غيجيكم ساهل هادشي اللي تندير دابا. من بعد ما كملتهم ها هما، دابا انا اش ندير؟ راه تنقل غير من هاد 2 الالوان الاولين. دابا غنخدم هادو، نبدا من هنا، يعني فين ما خدمت 2 الوان الاخرين نخدمهم في حالهم. هاد المرحله هادي بغيت نعاودها معاكم، هاد 3 ندور هاد الخيط، هاد الخيط هذا نقدر مازال نخدم به، الا بغيتو نعاود نخدم به، ما كانش غادي نقلبو ونفيني بحال هكذا نشدو هنا باش نخدم به ونطلع به نخدم، ما كانش غنقلبو نخدم عليه نفيني. غادي نكمل نخدم هنايا، خدمنا 3 العوينات، ها 4 نفيني معايا هاد الخيط، ها 5. هاد الخيط تا هو الا احتاجيتو غنخدم به، ما احتاجيتوش غنقلبو نفيني عليه، ها 6 ها 7. فانا هنا غير كنعاود الخدمه اللي درت في الالوان الاولين، غنرجع نخدمهم. ساليت بهذا الخيط راه غنفيكسي هذا نخدم به، قدني غادي نكمل به. انا غنشوف واش غادي يقدني، غنرجع هنايا نخدم. هنا انا كملت صافي، ها هو الخيط قدني هنا فينيتو في الثوب، هذا غادي نحيدو صافي ما بقاش عندي بيه غرض، غادي نفينيه في التحت. دابا هاد الخيط هذا ها هو لون الثوب اللي قلت لكم قبيله،
هو غنرجع نفيكسيه هنايا. انا دابا كنعاود غير الخدمه اللي درت في الالوان الاخرين باش تزيدو تفهموا مزيان. غادي نطلع 3 الغريزات نطلعهم حتى الفوق هادو حتى لهنا، بعدا نخدم هاد 10 ونخدم هادو حتى لهنا. دائما كنخدم 2 مرات. هنا انا خدمت هادو، هاد الدريجات طلعتهم. دابا غنبدا نخدم الدريجات، ها هما كملتهم. دابا الا لاحظتوا ها رجعت اللون ديال الثوب. انا غنخدم ب4 الالوان، ها هما كل جوج مشبكين مع بعضياتهم. شفتوا انا وصلت هاد البارتيه. فدابا اش غادي ندير، هاد اللون غنعاود عليه هاد الليموني، هاد الصفر، من بعد هادو مشبكين، بعد نعاود هاد الجوج، ونبقى دائما نعاود نفس الخدمه حتى نكمل. غنخدم واحد البارتيه وغادي نرجع ان شاء الله نتلاقى معكم نوريكم الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي ديال الخدمه الا خدمتوها ب4 الالوان. كتجي بحال هكذا، ها هي كل جوج مشبكين مع بعضياتهم، ها همايا، وتبقاو غاديين مكملين. بغيتو تخدموا بالالوان عده كتبقاو كل جوج بوحدهم كل جوج بوحدهم حتى تكملوا كل جوج، وتبقاو نازلين. انا بديت هنا باللون ديال الثوب الفوق، باش الا بغيت نقسم فتحه العنق غادي نديرها غير باللون ديال الثوب. ما بغيتش غندير دريسات كبار وغادي نخدم، كيبقى الاختيار لكل واحد. فتنتمنى تعجبكم هاد الزواقه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.